السلام عليكم. تكلمت في الفيديو اللي قبل ذا عن أسباب دوار البحر وش مشكلتي الشخصية معه. اللي ما شافه بحاول أحطه في هالزاوية وذا الزاوية، وإذا ما عرفت عاد تلاقونه في قناتي. ووعدتكم أني أصور تمارين أنهت أزمتي مع دوار البحر بشكل كامل. التمرين ذا حصلته في بحث طبق في القوات الجوية الأمريكية، وما حصلت أي فيديو يشرح هالتمارين لا بالإنجليزي ولا بالعربي. وبصراحة التمرين هذا أساسا هو السبب اللي خلاني أنشئ قناة في اليوتيوب. في ناس كثير بيستفيدون من ذا التمرين، ومنهم اللي يخطط رحلة العمر ويحجز في يخت أو كروز ويحسب أنه مستعد تماما لهذه الرحلة، بس لسوء حظه أول يوم أو ثاني يوم في البحر إلا ويجيه دوار البحر. فعنده خيارين: الخيار الأول إنه ما يسوي شيء وتخرب عليه رحلة العمر، الخيار الثاني إنه ياخذ أدوية دوار البحر وبتسبب له خمول ونوم، وبرضه بتخرب عليه رحلة العمر. مجموعة ثانية ممكن تستفيد من ذي التمارين اللي حلمهم دراسة الطيران، ولما يبدون بدراسة الطيران دوار البحر يحوس ناس كثير وأنا منهم. الزبدة بعد ما طولت وبلبلت عليكم ببدأ أشرح التمارين الحين. أول تمرين: توقف وتحني راسك بشكل أفقي وتناظر النقطة في السقف وتأشر على النقطة بيدك اليمين. تثبت رجلك اليمين بالأرض وتبدأ تسوي 5 دورات للجهة اليمين، ولازم الدوران يكون بسرعة ثابتة، وتخلص ال5 دورات بخلال 30 ثانية. بعد ما تخلص توقف لمدة 15 ثانية إلى 25 ثانية تحس فيها بالدوخة. بعدها تعيد نفس الشيء مرتين زيادة، المجموع بيصير 3 جلسات. بعدها تكرر ال3 جلسات نفس الشيء، بس هالمرة للجهة العكس، للجهة اليسار، فيصير ترفع يدك اليسار وتثبت رجلك اليسار في الأرض وتلف 5 لفات. إذا بدأ يسهل التمرين مع الأيام بشكل تدريجي، ارفع معدل سرعة الدوران، بدل 5 دورات خلال 30 ثانية خلها خلال 20 ثانية، وقلل وقت البريك بين الدورات إلى 10 ثواني. التمرين الثاني: تحني ظهرك كأنك في وضعية ركوع وتثبت رجلك اليمين وتدور لليمين 5 دورات. بعدها توقف لمدة 15 إلى 25 ثانية تحس فيها الدوخة، وتعيد جلستين زيادة، مجموع الجلسات بتصير 3 جلسات. بعدها تسوي نفس التمرين بالضبط بس هالمرة للجهة اليسار. التمرين الثالث: تمشي 20 خطوة وبنفس الوقت تلف راسك مع عقارب الساعة. بعد ما تخلص 20 خطوة توقف وتحس بالدوخة لمدة 15 إلى 25 ثانية. بعدها تمشي 20 خطوة ثانية، وبدل ما تلف راسك مع عقارب الساعة هالمرة تلفه عكس، فيصير من اليسار لليمين. التمرين الرابع: توقف بالمقلوب على كتوفك وراسك لمدة دقيقة وتريح لمدة دقيقة. تكرر ذا التمرين 3 مرات. طبعا لما تنزل رجولك بعد ما تخلص الدقيقة حاول انك تنزلها بهدوء وببطء. ان شاء الله الفيديو كان مفيد وما طولت عليكم. بإذن الله كل اسبوع بحاول اني انزل محتوى جديد، وفي امان الله.